الله اللي يدخل الجامع ويجيب هذا. ما شاء الله. لك يوم يا علم فلا تخف، سترفرف عاليا باذن الله عز وجل. ما دام معك ربي وشعب مثل الجزائر لن تخذل باذن الله. يا غزه، اهل غزه، والله ما يخذلكم ربي. معكم رب ومعكم شعب كما الجزائر، والله لن يخذل، لن يخذل، لن يخذل باذن الله. الله اكبر، الله اكبر. هذا علم اخواننا، واذا سقطت الرايه سقطت الغايه. يا جماعه، يا اخي، الشعب الجزائري ما خلاش الرايه نتاعو تسقط. واذا سقط، ورسول الله ما سقطت رايته، ما سقطش. ما لا يا شعب الجزائري، ما تخلوش الرايه تاع فلسطين تسقط، راية الشهداء، راية الأبطال، راية الرجال، ما تخليوهاش تسقط، لأن إذا سقطت هذه الراية سقطت الغاية، والغاية هي تحرير الأقصى. هم شباب باعوا أنفسهم لله. قال لكم عاونونا، وقفوا معنا ولو بالدعاء. يا غزة ويا أقصى، يا غزة ويا أقصى، معك الله ومعك شعب مثل الجزائري. الشعب الجزائري عنده جيش يقول غزة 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 الأحرار، غزة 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 شعار.